السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا شباب. النهاردة هنشرح طريقة. أنا كنت بدور على التعليقات في الفيديو بتاع ازاي أعمل سكاي بلوك في الجوال، لكن لقيت تعليقات يعني مش كويسة، فقلت ايه أعمل بطريقة حقيقية. شوفوا دلوقتي نبدأ الشرح. شوفوا أنا عندي ماينكرافت دلوقتي، ما عنديش أي برامج أنزل بيها لعبة او سكاي بلوك، فهجيب لكم النهارده برنامج ينزل كل المابات اللي انت عايزها وبراحتك. في مودات، في تكستر باك، في مابات، في بيوت، في باركور، في بي في كل حاجه اللي انت عايزها. اولا تيجي على المتجر بلاي، نستنى، بعدين تبحث، تكتب بلوك ماستر، مش الماستر بتاع ماينكرافت اللي احنا عارفينه، اللي هو احسن واحد، في احسن منه اسمه بلوك ماستر. اها، بلوك ماستر. بعد ما لا مش ماستر، ثانية واحدة، ماستر. تمام. بعد ما نكتب بلوك ماستر بيجي لنا ان هو، بس هو ما بيتنزلش عندي اللي هو بتاع البلوك الماستر الكبير بتاع ماينكرافت، ففي احسن منه، واكتشفت ان في احسن منه اللي هو دوت على علامة البيكاكس دوت، من هنا بني ومن هنا اخضر دوت، تكوا عليه دوت. بعد ما تتكوا عليه تنزلوه، شوفوا فيه مابات وفيه كل حاجة انتوا عايزينها. انا طبعا كنت منزله فمسحت كله، مسحت ماينكرافت ونزلتها من الاول، ومسحت البرنامج ونزلته وهوريكم دلوقتي. تنزلوه يا شباب. اها تمام، هرجلكوا بعد ما يتنزل يا شباب. وقت البتاع جري التثبيت دلوقتي يا شباب. بعد ما حمل، هو ما خدش مني ثانية ثانيتين عبال ما يعمل جري التثبيت، يعني ما كانش ليه لزوم ان انا اقطع الفيديو. بعد ما ينزل عندكم تخرجوا تدخلوا عليه يا شباب. تمام، هو بيجيب لكم كده طبعا. هيظهر لنا حاجة زي دي، اللي هو الميلاد، فاحنا نعمل اي حاجة، مثلا نعمل دي كده ونعمل دي كده، اي حاجة. ولو ما ظبطتش، يعني مثلا اعمل دي كده واعمل دي كده، اعمل اي حاجة وضبط اشتغل معانا البرنامج. يعني مش شرط تحط 2020 والبتاع بالظبط. دلوقتي اهو زي ما انتوا شايفين البرنامج بدأ معانا. شوفوا دي بيوت وحاجات، فاحنا عايزين ايه؟ ننزل ماب سكاي بلوك. فهنيجي على مابز، ثانية اوريكم، ثانية واحدة. في هنا مابس، وفي هنا مودات، وفي هنا تكستر باك، وفي هنا سيدز، وفي هنا سكنز زي السكنات ديت، تقدر تنزل منها اللي انت عايزه. وعندك بوت. فاحنا هنتك على مابز عشان ننزل لعبة او الماب بتاع سكاي بلوك. هنيجي نقلب كده زي ما انتوا شايفين فوق، نروح عند السيرفايفل اللي انتوا شايفينها دي، نتك على سيرفايفل. عندك هنا اها هارد سكاي بلوك سيرفايفل، فانتوا تنزلوا اي نوع من سكاي بلوك. وهنا لاكي تري سكاي بلوك، يعني انت تمسك البيكاكس وتكسر الخشب دوت، وتجمع اللاكي بلوك دوت، واللي هيطلع لك تاخده وتعمل بيه علم. وعندك هنا برضو العلم دوت جي زي او سكاي بلوك. فانا مثلا هنزل دوت اقدر اروح بيه من منطقة لمنطقة، فهنتك عليه. مثلا اي سكاي بلوك انتوا عايزينها، او اي علم من اللي انتوا شايفينها والوحوش والحاجات الغريبة اللي انتوا شايفينها دي، فهنتك عليه. تمام، انا كنت منزله قبل كده فمش هنزله.
وهقلب واشوف واحد تاني. مثلا انا هاخد دوت اها، هارد سكاي بلوك سرفايفل. نتك على انستال ماب، بعدين هيجيب لك اعلان وتتك اغلاق. بعدين هنا هيحمل معاك وهيجيب لك بلاي ماينكرافت، تروح تتك على بلاي ماينكرافت زي ما انتوا شايفين يا شباب. طبعا البرنامج دوت جميل جدا وتقدر تنزل فيه مودات وحاجات وكله بينجح. فاتك بلاي ماينكرافت ونبدأ يا شباب ونشوف. هرجع لكم بعد ما ماينكرافت تبدأ لانها يا شباب بتحمل عندي كتير جدا. فاوكي، بدأت ماينكرافت عندي وجاي رسائل فوق ان الباب اتنزل عندي. فهنتك بلاي. طبعا لما ماينكرافت تكون عندك دي تصحيح للغلطة بتاعت الفيديو اللي فات. اتمنى المقطع دوت يوصل 1000 مشاهدة زي ما المقطع التاني اللي هو بتاع اللي انا ما عملتش فيه كويس يعمل يعني ده هيكون التصحيح بتاع الفيديو اللي فات. فهنا شوف ديت كلها مبات انا نزلتها عندي. هنا سكاي فاكتوري، وهنا الاكس بوكس، وهنا ريد ستون وورلد اللي انا عملت عنه فيديو، وهنا عندي جي اس زي سكاي بلوك. لا شباب، دخلت على عالم الريد ستون فهخرج منه. رجعت لكم يا شباب دلوقتي. شوفوا الريد ستون هو اول علم فوق دوت انا دخلته بالغلط وكنت بخرج منه. دلوقتي اهوت العالم بتاع البلوك اللي احنا فيه شباب. اهوت شباب، فهنتك عليه وغصبنا في العالم زي ما انتوا شايفين يا شباب. زي ما انتوا شايفين هو ده بتاع سكاي بلوك. فانا هعمل هنا start the survival سكاي بلوك سرفايفل زي ما انتوا شايفين يا شباب. اوكي، خرجت من اللعبة. اوكي يا شباب، انا معرفش العالم خرج بيا لوحده، فخلينا نبدأ. معرفش نتك هنا، بس يلا نتك هنا. تمام يا شباب. صراحة يا شباب انا مش عارف ليه بيخرج. انا دخلت على العالم ومفيش مشاكل. انتوا بقى يا شباب لو انا بيخرج عندي علشان انا عندي لاجات في البرنامج. او بصوا انا 100 مرة اجربها ونجحت معايا، فاكيد هتنجح معاكم. وعلشان ما كدبش هعمل لكم فيديو كمان، هعمل لكم سلسلة عن سكاي بلوك، لكن سلسلة تانية او سلاسل تانية. فاتمنى على الناس اللي علقوا على الفيديو اللي راح يعلقوا برضو على الفيديو دوت، على الفيديو اللي هو بتاع اللي انا اعمل سكايب. انا قصدي اصلا في الفيديو اللي فات ده اللي انا اعمل سكاي بلوك في الجوال من غير ما انزل اي مبات. فاللي ما خدوش بالهم الحقيقة يعني اتفرج على الفيديو ده وهتعرف تنزل الماب. يعني مش شرط تنزل الماب بتاع سكاي بلوك، ممكن تنزل مابات تانية في مابات من سكاي بلوك بالملايين في البرنامج. يعني بصوا، شوفوا بنفسكم يا شباب. استنى البرنامج نخش على مابس، نخش على شوفوا عندنا هنا حتى باركور. شوف باركور، انا اتكيت على باركور. شوف هيجيب لي ثانية زي ما انتوا شايفين كل دوت اللي انتوا شايفينه باركور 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 باركور. شوفوا حتى تشيك بود في كل حاجة في البرنامج. يعني بصوا في هنا بي، هنا مابات تقدر تعمل فيها بي. وشوفوا القلعة الكبيرة ديت تقدر تنزلها في الماب بتاعك في ماينكرافت. شوفوا
كمية الحاجات. وهنا في بيبيع على التلج. لازم طبعا انت تنزل الماب وتلعب معاك وديت هنا حلبة في كل حاجة. ونخش على السرفايفر هنا العوالم شوف في هنا سفينة تايتانيك، في كل حاجة موجودة هنا. دوت اللي نزلته، مش شرط انزل ده مثلا انتوا اي حاجة انتوا عايزينها تنزلوها. وفي سكاي بلوك دي برضو يا شباب. وفي حاجات يعني كتير جدا انا ما اقدرش اشرحها عن البرنامج. تقدروا تعملوا لها انستال. وعندكم هنا سكاي فاكتوري، عندكم كل حاجة انتوا عايزينها. عندكم ثانية اخش على مابات تاني واوريكم حاجة. هنا عندك مابات رعب. انا مرة نزلت ماب رعب وكان صعب جدا على العبه. اصلا ما بحبش الرعب يا شباب جدا ما بحبش الرعب خالص خالص يا شباب. شوفوا عندك هنا هيلو نيبر، وعندك حاجات كتير جدا ومرابط. عندك هنا دوت، وعندك هنا حاجات كتير. يعني مش شرط تنزل اللي انا قلت لك عليه. تقدر تنزل ماب سكاي بلوك غير اللي انا نزلته وتخش تلعبها على ماينكرافت. تتك بلاي ماينكرافت. لو انت بعد ما نزلته وخرجت رحت على ماينكرافت مش هتلاقي الباب. لازم انت بنفسك تتك بلاي ماينكرافت من جوه البرنامج عشان يرسبن معاك الماب. فبس ديت نهاية الفيديو. اتمنى انكم فهمتوا يا شباب. طبعا انا الفيديو دوت مش عايز فيه لايكات ولا سبسكرايب. انا فقط عايز مشاهدات وعايز اللي علقوا على الفيديو اللي راح بتاع سكاي بلوك اللي فات يشوفوا ده الفيديو دوت ويعلقوا عليه ويقولوا لي هو ويقولوا لي بقى نجحت معاهم ولا ما نجحتش. اغلبيتكم هينجح مع الموضوع. هو الموضوع نسبة 88% ينجح معايا. بس انا كل المبات اللي انا نزلتها نجحت معايا يا شباب. وبس دي نهاية الفيديو. اتمنى يكون عجبكم يا شباب، وسلام.